أعلن تحالف دعم الشرعية عن تدمير طائرة مسيرة أطلقت باتجاه المنطقة الجنوبية من مطار صنعاء، كما أعلن عن تدمير صاروخين باليستيين أطلقا باتجاه مدينة أبها، مشيرا إلى أن الحوثيين أطلقوا عملية إرهابية من مطار صنعاء سيتم الإعلان عنها لاحقا. قال إن الحوثيين استخدموا مطار صنعاء لإطلاق الصاروخين الباليستيين لاستهداف المدنيين، كما أكد التحالف سقوط مقذوف معاد في المنطقة الصناعية في جازان، مشيرا إلى وقوع أضرار مادية ب3 ورش صناعية واحتراق 3 مركبات مدنية.